الأزمات الاقتصادية وأثقلتها الديون، لكنها أصبحت من أقوى اقتصادات العالم. كيف تغيرت تركيا في 15 عاما؟ عام 2002 صعد حزب سياسي جديد لم يمض على نشأته سوى عام واحد فقط إلى الحكم في تركيا. منذ ذلك التاريخ أخذت تركيا تتغير بالكامل. اقتصاديا انتقلت تركيا من المرتبة 117 عالميا إلى المرتبة 18 في ترتيب اقتصادات الدول عام 2015، وارتفع الدخل السنوي للفرد من 3300 إلى 10800 دولار. ألغت تركيا 6 أصفار كانت تملأ واجهات عملتها. انخفض الفقر من 44% إلى 22% عام 2012. أما الناتج المحلي الإجمالي فقد ازداد من 230 مليار دولار إلى 820 مليار دولار. وفي عام 2013 سددت تركيا جميع ديونها لصندوق النقد الدولي لتطوي بذلك صفحة 52 عاما من الاستدانة. السياحة، تركيا أصبحت سادس بلد جذبا للسياح عالميا. تخيل أن عدد سياح مدينة اسطنبول وحدها بلغ 109 ملايين شخص خلال 15 عاما، ويفوق هذا الرقم عدد سكان تركيا ب30 مليون. صناعات الدفاع والفضاء، تركيا تصدر صناعاتها العسكرية إلى العديد من الدول مثل أمريكا وألمانيا وبريطانيا، وأصبحت تنتج 54% من احتياجاتها العسكرية. أما على صعيد الفضاء فقد ارتفع عدد أقمارها الصناعية إلى 6 أقمار بينها قمر لأغراض التجسس. البنى التحتية، عدد مطارات تركيا ازداد من 25 مطارا داخليا إلى 55، واحد منها فوق سطح البحر، كما شرفت على افتتاح أكبر مطارات العالم. ألوف الكيلومترات من خطوط السكك الحديدية وشبكات المترو، جسور ضخمة فوق البحر، وأنفاق في قاعه وصلت بها قارتي آسيا بأوروبا. زاد إنفاق تركيا بمعدل 10 أضعاف على البحث العلمي، كما أن الإنفاق على التعليم زاد بنسبة 726.6% عما كان عليه في عام 2002. أصبح دخول المدرسة إجباريا حتى إتمام الثانوية العامة، ويعاقب رب الأسرة إذا منع أبناءه من الدراسة. وازداد عدد الجامعات من 76 جامعة إلى 186. كبح جماح الجيش، تم منع الجيش من التدخل بالسياسة بعد عقود من الانقلابات العسكرية. وفي تموز يوليو من عام 2016 شهدت تركيا انقلابا عسكريا خامسا أفشلته ثورة شعبية ملأت شوارع البلاد، ويعد هذا أول فشل لانقلاب عسكري دموي في تاريخ الجمهورية. تغيير دستور البلاد، عدل الدستور مرتين، الأولى عام 2010 والثانية عام 2017، وتغير بذلك نظام الحكم البرلماني الذي أسسه أتاتورك، وبدأ عصر تركيا الرئاسية. الحريات السياسية، شهدت تركيا انفتاحا سياسية وأزالت الكثير من القوانين المكبلة للتجربة الديمقراطية، لكن جدلا اشتعل حول ملف الحريات بسبب إجراءات تراها الحكومة ضرورية في مواجهة تنظيمات تتهمها بالإرهاب. العدالة والتنمية، لم يخسر أي انتخابات منذ نشأته، وخلال 15 عاما حقق إنجازات كبيرة. فكيف سيكون شكل هذه البلاد خلال 15 عاما أخرى؟